عسلامة الناس الكل، مرحبا بكم في فيديو جديدة. اليوم باش نبداو سلسلة جديدة نتاع مواضيع يهموا لا كيتو دايت لو ريجيم سيتوجين. دونك الحمية هذيا اللي تري اون فوغ اليوم، لكن راهي قديمة برشا، معناتها ظهرت في التاريخ وعندها فوائد برشا للجسم. دونك باش ندير اون سيري فيها بيان سور لو فولي سيانتيفيك اي سورتو دي ريسيت باش نعاونوكم على تحقيق الديات هذيا. دونك انا في العاده ديما نحكي على الماكله المتوازنه، على ليكيليبر بارفي، لكن لا ديات سيتوجين تقعد لا كلي ultime pour une santé optimale. اليوم باش نحكي على الكيتو دايت. شنو هو؟ سي ان ريجيم اكسيلون، سي ان ريجيم كوراتيف. لا كيتو دايت هي سي اون ديت سيتوجين اللي المفعول نتاع لي كورسيتونيك اللي يخرجوا في الجسم نتاعنا هما يعطيونا الطاقه في بلاصه الطاقه اللي ناخذوها عاده من السكريات. دونك الجسم نتاعنا يتاقلم مع المود هذيا، وننصح به برشا. علاش؟ على خاطر لا ديت سيتوجين اليوم معروفه انها تقاوم الامراض اللي ناتجه عن ماكله السكر، معناتها امراض السكر، امراض القلب والشرايين، امراض الارثروز، معناتها تو سكي دولور، السمنه بيان ايفيدامون. هذه حاجه معناتها ما يلزمنيش، هي راهو الديت سيتوجين اليوم تعرف معناتها تشعلت اكثر بور لي ريجيم مانسور. ويلزمني ناكد اللي الديت هذه تعطي برشا طاقه للجسم وخاصه للمخ. دايوغ هي تري انديكي دون لي مالادي نورولوجيك كلهم. زاده هي ضد لي فرنغال، الناس اللي ديما يحسوا بالجوع، ديما معناتها ياكلوا من غير معناتها يفطروا وديما جيعانين، والا يميلوا برشا للسكريات لي فرنغال. دونك من احسن الحميات اللي ننصحوا بها لا ديت سيتوجين باش نحيها الكومبورتمون هذايا اللي هو غلط وهو اللي كونسيكوتيف على جيستيون دو سكر. دونك الحمية هذه على شنو متركزة؟ هي غنية بالمواد الدهنية، فيها تري بو دو سكر فوار زيرو سكر، وفيها كمية البروتينات معتدلة. يعني هي متركزة خاصة على المواد الدهنية، على البروتينات، وفيها شوية سكريات. والجمعة الجاية ندخل في التفاصيل شنو ما المواد الدهنية اللي ننصحوا بها، شنو هي البروتينات اللي ننصحوا بها، ومنش نحكيو على السكريات بما انهم في الحمية هذه هما مفقودين. وكما قلت وحسب الدراسات العالمية الكل، معناتها السكر الاكزوجيني اللي جاي من الماكلة ماهوش ضروري للجسم. يعني الجسم نتاعنا ينجم يعيش معناتها بدون سكر تماما. علاش؟ على خاطر معناتها الجسم يسحق للحوامض الامينيه. دايوغ فما لي زاسيد اميني اسونسيال، اسمهم اسونسيال سادير ما نجموا نتحصلوا عليهم الا عن طريق الاغذيه. فما لي زاسيد غرا اسونسيال، الحوامض الدهنيه الضروريه اللي كيف ما نجموا نتحصلوا عليهم الا عن طريق الاكل. لكن ما فماش سكريات ضروريه، معناتها دي جلوسيد اسونسيال نيكزيست با. دونك نشوفوا هوني انه الجسم ما يسحق الا للبروتينات وللدهنيات. السكر معناتها هو يظهر معناتها سورتو ظهر مع الماكله المودرن اللي موجوده توا، ظهر اكثر افيك لاندستري اغرو اليمونتير. اما في تاريخ معناتها لومانيتي السكر ما كانش موجود، والا حتى كان موجود كان بقله. دونك في الماكله نتاعنا فما زوز انواع نتاع مواد يعطيونا الطاقه، يا السكريات اللي هو الجلوكوز، والا الدهنيات اللي هما يعطيونا دونك لي سيتون وقت اللي يكون الجلوكوز مفقود في الجسم. دونك الدم نتاعنا ينجم يسويتش، يتعدى من الميتابوليزم هذا للميتابوليزم الثاني حسب الموجود. دونك حسب طبيعه التغذيه اللي احنا ناخذ فيها. باش نقول كلمه على الميتابوليزم الجلوسيدي. كما حكيت البدن يختار الفوا ميتابوليك نتاعو، كان فما السكر باش يقعد في الميتابوليزم دي جلوسيد، يوفى السكر يسويتش ويولي عنده الميتابوليزم ليبيديك اللي هو يعطيه لا سورس دينيرجي اللي هما اسمهم لي سيتون. بالنسبه للسكر علاش ماهوش معناتها منصوح به برشا، وهو دايوغ وهو افيك لا سيكريسيون دانسولين هو السبب في بريسك جميع الامراض اللي نتعرضوا لها اليوم. علاش؟ على خاطر سي فغي اللي السكر يعطي طاقه للخلايا، لكن يخلي زاده بوكو دو ديشي اسمهم لي ديشي دي سكر، هذوما معناتها دي برودوي غليكون كي كاراميليز اي كي اكسيلير لو فييسمون. وشكون ما يعرفش اللي كان الناس مرضى بالسكر يسموا بالهيموغلوبين غليكي اللي هي سي ان برودوي ديريفي دو سو ميتابوليزم دو سكر.
كي نعملوا الريجيم هذايا باش البدن نتاعنا باش يخرج لي سيتون بالانجليز كيتونز. على هذاك لا ديت اسمها سواء لا ديت سيتوجين ولا بالانجليز لا كيتو دايت. الوغ شنو هما لي سيتون؟ هما كما قلت يسون معناتها فابريكي وقت اللي احنا نقوموا بالدايت هذه. نجموا يظهروا في حالتين، سواء كي نعملوا ريجيم صعيب برشا ان ريجيم سيفير ايبوكالوريك يعني ما فيه معناتها ناقصين فيه الكميات، ينجموا يظهروا في الجسم ونجموا يظهروا خاصة في بالطريقة هذه لو ريجيم سيتوجين اللي ما فما ريستريكسيون إلا على السكريات ولي زوتر كالوري مو سون با كونترولي. معناتها ناكلوا أكثر ناكلوا خير، لكن نحيو كان السكر خير من لي ريجيم ريستريكتيف اللي تنحي كل شيء باش يظهروا لي سيتون. دونك شنو هما لي سيتون؟ المواد هذه هي سي لو فيول نتاع الجسم. يعني الا كان ما فماش السكر نتعداو للفيول هذا. دونك سي ان اكسيلون كاربورون خاطر هما يعطيونا طاقه كبيره برشا للجسم وخاصه للمخ. لي سيتون هذوما فين يتصنعوا في الجسم نتاعنا؟ احنا عندنا في الخلايا نتاعنا دي سنترال انرجيتيك اللي هما يصنعوا طاقه اسمهم دي ميتوكوندري. alors je suis obligée de passer par un peu de chimie pour passer l'information. donc les mitochondries موجودين في الخلايا نتاعنا ويتكاثروا وقت اللي تكون الخليه في صحه جيده. donc les mitochondries هما اللي يصنعوا الطاقه ويستوك الطاقه نتاعهم في دي موليكول ولا دي بيل شيميك اسمهم لا تي بي. لي بيلات هذوما كي يخرجوا في الجسم نتاعنا يغذيو القلب الكلى معناتها شوف الانسجه والاعضاء نتاع الجسم الكل يستحقوا للماده هذه لا تي بي اللي هي الطاقه اللي تتصنع في قلب الخلايا في لي ميتوكوندري. مالوغوزمون الناس اللي عندهم مشاكل نتاع سمنه والا لو سندروم ميتابوليك تلقى الطاقه نتاعهم ناقصه. علاش؟ على خاطر لي ميتوكوندري هذوما ماهمش معناتها ما يخدموش بالكدا، elles sont altérées elles sont fatiguées. علاش؟ خاطر ما يجيهمش لو بون كاربورون اللي هو الماده الدسمه. كيما كنت نقول معناتها لا كونتيتي يعني كميه الطاقه اللي موجوده في جسمنا مربوطه بنوعيه الخلايا نتاعنا وخاصه نوعيه التغذيه اللي احنا ناخذوها باش نغذيو. معناتها بور اليمونتي لا سنترال يفو ان بون كاربورون. ويظهر في الدراسات العالميه والحديثه انه البون كاربورون يجي من الماده الدسمه مش من السكريات. لو ميتابوليزم دي جلوسيد يعني الميتابوليزم تاع السكريات يعطينا 36 موليكول نتاع الطاقه هذه، على عكس المواد الدسمه تعطينا 48 موليكول دي تي بي. وبيان سور كي نقارنوا على نفس الماكله، يعني الا كان باش ناخذ 100 كالوري من لي جلوسيد ولا من لي ليبيد باش يعطيونا بلوس دينيرجي وقت اللي لي كالوري هذوما يجيو من المواد الدسمه اللي هي نذكر باش تتحرق باش تكون مستعمله في الجسم باغ لي ميتوكوندري وباش تتوزع في الجسم وتغذي معناتها المخ وما تسمنش على خاطر ما فماش حضور الماده السكريه. دونك لي سيتون هذوما اللي نحكيو عليهم هما يظهروا في حاله الصيام المتقطع والا في الديت سيتوجين. وبيان سور الا كان نعملوا زوز في ان واحد تكون النتيجه خارقه العاده، مع التذكير انه الريجيم سيتوجين est un traitement curatif des maladies. اذا كان عجبتكم الفيديو نزيدي با لايكي يا بارطاجي. واذا كان عندكم اسئله خاصه بالموضوع هذا انا جو سوي بريت ا فو ريبوندر. posez-moi vos questions en bas de la vidéo ولا sur Instagram sur Facebook sur la chaîne YouTube. وان شاء الله نتلاقاو في الجمعه الجايه.